تبقي تبوسي رجله. غمضي عينك وفتحيها، بكره هيكبر لك سنه. احتويه من صغره، احضنيه، ضويله سمه، وسنه سنه هتظهر له سنه، وتكمل سنانه اول ماما هتسمعيها منه. ساعتها فرحتك هتكمل، والحزن هيطلع من قلبك، والبسمه هتبان على وشك، وتضحكي من قلبك بعد سنين طالت. ما تخافيش لو الكفه مالت والكل سابوا ايدك، كفه ابنك مش هتسيبك لو شيء يسيبك. ما تخافيش لو الكفه مالت، كفه ابنك عمرها ما سابت. خلى ابوه يفضل يحتويكي ويفضل حاضن ايديكي، خليه يفضل ثابت. علمي ابنك حنانك وهزارك وجنانك، خلى ابوه يسكن فيكي يسكن مكانك، ويبقى من سكانك. خليه ساكن مالك خايفة مالك، ابتدوا زي ما ابتديتوا بداية جديدة، وخلي الكل نهاية ليكوا سعيدة. وتخلي بالك من ابنه، وتحطي ابوه في عيونك، هما اللي حيبقولك. وقربي من ربنا واسجديله، وادعي لنفسك وادعيله، وقت ما تكوني متضايقة كلمي ربنا بقلبك. بالله عليكي تبقي تبوسي كعبه، يا عيني على براءته بضحكته لما ننت لعبه. وبكرة هيكبر وتكبري في ودنه الله أكبر، ما تنسيش تبقي تحكيله حواديدك، عرفيه دايما الحقيقة، وان الظروف كانت منعاكي دايما، وانه ما كانش بايدك. بكرة حيوصل لسنك اكيد واخد ملامحه كلها منك، شعره المقطقط بس مناخيره طلع على ابوه، هيفضل غزال في عينيكو مهما الكل عبوه. احضنوه واحتووه، ولاي حقيقة عرفوه، وعرفوه من صغره شايل مسؤولية، وبقى راجل البيت في غياب أبوه. عرفوه.